اللهم وفق العلماء والباحثين واهدهم ووفقهم إلى الرشد ودلهم على ما فيه الوقاية بإذنك بحق قولك ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة الجمال، وصل على سيدنا محمد صلاة الكمال، وصل على سيدنا محمد صلاة الجمال. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بتقصيرنا، يا من شأنه العفو، يا من قال وسع ربنا كل شيء علما، يا من قال ورحمتي وسعت كل شيء ونحن شيء. اللهم فلتسعنا رحمتك بفضلك، اللهم فليسعنا عفوك بجودك. سبحانك ربي، سبحانك ربي، ما قدرناك حق قدرك، ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة، ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. اللهم عافنا واعف عنا، اللهم احفظ بلادنا واحفظ أوطاننا. اللهم إنا سجدنا بين يديك، اللهم فارحم ذلنا وارحم ضعفنا وارحم عجزنا. شهدنا أنك الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم بقدرتك على الأسباب احفظنا من شر الأسباب، اللهم احفظنا من كيد الكائدين، وأمن أوطاننا وأمن إخواننا. اللهم أذن بأمن وأمان للعالم كله يا رب العالمين. اللهم بحق أطفال رضع، وبحق مشايخ ركع، وبحق بهائم رتع، ارفع عنا السوء وارفع عنا البلاء، وارفع عنا البلاء، وارفع عنا الوباء يا رب العالمين.